الله معكم أحبائي. كيف تحولت أوكرانيا خلال سنوات قليلة إلى واحدة من أكثر الدول خبرة في حرب الطائرات المسيرة؟ ولماذا بدأ الاتحاد الأوروبي يضخ مليارات اليوروهات في هذا القطاع تحديدا بدل التركيز فقط على الدبابات والمدفعية؟ الأرقام الجديدة تكشف تحولا مهما في طبيعة الدعم من الاتحاد الأوروبي لأوكرانيا، وقد يكون لهذا التحول تأثير طويل الأمد على مستقبل الحروب الحديثة. نبدأ مع بداية القصة. حين بدأت الحرب الروسية الأوكرانية، اعتمدت كييف بشكل متزايد على الطائرات المسيرة في الاستطلاع والهجوم وتوجيه المدفعية، ومع مرور الوقت أصبحت المسيرات عنصرا أساسيا في العمليات العسكرية اليومية على جانبي الجبهة من قبل الروس ومن قبل الأوكران. لكن الجديد في هذا العام هو أن الاتحاد الأوروبي بدأ تخصيص جزء متزايد من مساعداته العسكرية لإنتاج المسيرات نفسها، وليس فقط لتسليم أسلحة تقليدية جاهزة. الأرقام التي تكشف حجم التحول، فبحسب بعض الأرقام خصصت الدول الأوروبية خلال الأشهر الأربعة الأولى من هذا العام نحو 12.33 مليار يورو كمساعدات عسكرية لأوكرانيا، ومن هذا المبلغ مليار ونصف يورو ذهبت مباشرة إلى قطاع الطائرات المسيرة. وهنا تظهر أهمية الرقم، فهذا المبلغ وحده أكبر من إجمالي ما خصصه المسيرات خلال عام 2025 بأكمله، الذي بلغ مليار وربع يورو. بمعنى آخر، خلال 4 أشهر فقط من هذا العام تجاوز الإنفاق الأوروبي على المسيرات ما تم إنفاقه طوال العام السابق. كما تشير البيانات إلى أن تمويل برامج المسيرات تضاعف 3 مرات تقريبا بين عامي 2022 و 2026. وهنا نصل إلى الأمر الهام: من يدفع أكثر؟ عدة دول أوروبية تقود هذا التوجه الجديد. ألمانيا خصصت حوالي 500 مليون يورو، النرويج خصصت أيضا 500 مليون يورو، أما هولندا فقدمت نحو 250 مليون يورو. وفي خطوة لافتة، أعلنت بريطانيا في أبريل من هذا العام أنها ستوفر 120 ألف طائرة مسيرة إضافية لأوكرانيا. هذه الأرقام تعكس قناعة متزايدة لدى الحكومات أو بعض الحكومات الأوروبية بأن المسيرات أصبحت من أكثر الأسلحة فعالية مقارنة بتكلفتها. ولكن يبقى السؤال: لماذا تركز هذه الدول على المسيرات؟ أولا، هناك عدة أسباب. تكلفة المسيرة أقل بكثير من تكلفة الدبابة أو الطائرات المقاتلة أو الصواريخ بعيدة المدى. ثانيا، يمكن إنتاجها بأعداد ضخمة خلال فترات قصيرة نسبيا. ثالثا، أثبتت الحرب أن المسيرات قادرة على تنفيذ مهام متنوعة تشمل الاستطلاع والهجوم وتحديد الأهداف بدقة، وخسارة مسيرة واحدة لا تقارن بخسارة دبابة أو مقاتلة مأهولة. لذلك أصبحت المسيرات وسيلة فعالة لاستنزاف الخصم بتكلفة أقل. وهنا نصل إلى أمر هام جدا: أوكرانيا كمختبر الحروب الحديثة. تقول كييف إن أصبحت اليوم من أكثر الدول تقدما في مجال حرب المسيرات. سواء اتفق المراقبون مع هذا الوصف أم لا، فإن الواقع يشير أن أوكرانيا راكمت خبرة عملية ضخمة نتيجة الاستخدام المكثف لهذه التكنولوجيا في ظروف حقيقية. وهذا ما يدفع بعض الدول الأوروبية إلى التعاون المباشر مع الشركات الأوكرانية. هناك العديد منهم بدأوا العمل مع شركات أوكرانية لإنتاج المسيرات، وبعض هذه الشركات نقل جزءا من خطوط إنتاجه إلى دول أوروبية. ولكن يبقى السؤال: ما الذي ستستفيد منه هذه الدول؟ الموضوع لا يتعلق فقط بمساعدة أوكرانيا، هناك جانب آخر مهم. يعني ينظرون إلى الخبرة الأوكرانية باعتبارها مصدرا مهما للتكنولوجيا والمعرفة العسكرية الحديثة، بمعنى أن الأموال الأوروبية تتدفق إلى أوكرانيا بينما تنتقل الخبرات والتقنيات المتعلقة بالحرب بالمسيرات إلى الجيوش والصناعات الدفاعية الأوروبية. ولهذا وصف بعض الباحثين الوضع بأنه متبادل للمنافع، حيث تحصل أوكرانيا على التمويل بينما تحصل هذه الدول على خبرة عملية يصعب اكتسابها في زمن السلم. وفيما يتعلق بسؤال هام جدا: ماذا يعني ذلك للحرب؟
على المدى القريب من المتوقع أن يساعد هذا التمويل أوكرانيا على زيادة إنتاج المسيرات وتعويض جزء من الفجوة العددية مع روسيا، لكن من المهم الإشارة إلى أن روسيا أيضا تمتلك صناعة مسيرات متنامية وتنتج أعدادا كبيرة من الطائرات الهجومية والاستطلاعية، وأيضا تعمل على تطويرها بشكل كبير. لذلك فإن زيادة التمويل الأوروبي لا تعني بالضرورة تغييرا فوريا في ميزان القوى، لكنها تعني استمرار سباق بين الروس والأوكران في مجال أصبح أحد أهم عناصر الحرب الحديثة. في النهاية ما نشهده اليوم قد يكون أكثر من مجرد دعم عسكري لأوكرانيا. الحرب الحالية دفعت هذه الدول إلى إعادة بناء قدراتها الدفاعية حول تكنولوجيا جديدة أثبتت هذه الفعالية في ساحات القتال. ومع تدفق المليارات إلى قطاع المسيرات، يبدو أن الطائرات بدون طيار لم تعد مجرد سلاح مساعد، بل أصبحت أحد الأعمدة الرئيسية للحروب في هذا القرن. ويبقى السؤال: هل ستنجح هذه الاستثمارات في منح أوكرانيا تفوق مستدام، أم أن سباق المسيرات بين موسكو وكييف سيستمر دون حسم واضح في المستقبل القريب؟ ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.